السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة والأخوات الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج، لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ علي بافي، يقول: مرحبا أخ قادر. بالنسبة للاسم أو الكنية أخي الكريم كباغ جلال، سؤالي: ابني لديه لم شمل من طرف زوجته التي لديها الجنسية الأمريكية، بالطبع يؤكد عن طريق زواج. و يتمم سؤاله يقول: كم يستغرق الوقت للم شملي إلى أمريكا؟ مع جزيل الشكر والتقدير أخي الكريم. العفو الأخ علي بافي، ومرحبا بك من جديد في القناة. إذا سبق أنني أجبت على عدة أسئلة تتعلق بالأخ الكريم. أظنه من العراق، لديه ابن لديه لم شمل من طرف زوجته التي لديها الجنسية الأمريكية. التساؤل المطروح من طرف الأخ علي هو عن لم الشمل من طرف ابنه الذي تزوج من زوجته الأجنبية، أو ممكن أنها عربية لديها الجنسية الأمريكية. إذا بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفكم عن كم هي المدة التي ممكن أن تستغرقها كانتظار للم شملك من طرف الولد بالولايات المتحدة، أنت كوالده، هنا نؤكد المدة قد تصل إلى سنة ونصف، وممكن أنها تزيد ببضعة أشهر. نؤكد من جديد، بالنسبة للم الشمل يعني الوالدين عن طريق الجنسية الأمريكية إلى الولايات المتحدة الأمريكية بالطبع من طرف الأبناء، قد تصل إلى سنة ونصف، ممكن تزيد على هذه المدة التي ذكرنا، سنة ونصف كأقصى حد للم شمل الوالدين عن طريق الجنسية، ولكن ممكن أنها تزيد على هذه المدة التي وضحناها لكم. والموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والذي يتعلق بلم شمل الوالدين عن طريق الجنسية من طرف الأبناء المقيمين بالولايات المتحدة. أتمنى أن تكون يعني هذه النقاط واضحة، ولكن نؤكد لازم على الابن هنا، في حالة مثلا تمت إجراءاته عن طريق لم الشمل من طرف زوجته وتم كل شيء على ما يرام، فلازم أن ينتظر الابن أن يتحصل على الجنسية الأمريكية، لأنه من دون أنه لديه الجنسية الأمريكية فلا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شملكم. بالطبع هنا عندما سوف يدخل إلى أمريكا عن طريق زوجته والتي لديها الجنسية الأمريكية، فلازم أنه أولا يتحصل على الجرين كارد، البطاقة الخضراء، والتي لا تخول له أن يقوم بلم شملكم. ولازم أن ينتظر ما بعد الحصول على الجرين كارد بسنوات، ممكن أن نحسبها ب3 سنوات. من بعد هنا ممكن أنه يقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، وما بعد الحصول على الجنسية الأمريكية إن شاء الله ممكن أن يقوم بالتقديم لكم على لم الشمل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن نؤكد من جديد، عند دخول الابن إلى الولايات المتحدة عن طريق زوجته، هناك يعني إقامة دائمة سوف يتحصل عليها بالطبع، والتي تعنى بالجرين كارد. والجرين كارد لا تخول له أن يقوم بلم شملكم، فقط لازم أن ينتظر 3 سنوات. قبل أن تنتهي 3 سنوات بالضبط ممكن أن يقوم يعني بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. وعندما يتحصل على الجنسية الأمريكية، قانون الهجرة الأمريكي يخول له آنذاك أن يقوم بالتقديم لك أخي الكريم.
أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح. وفي حالة أنه لديك استفسار آخر أخي علي، فلا بأس أن تقوم بالتواصل معي عبر القناة، وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالك وأجيبك، وبالتوفيق ومرحبا بك. وللتأكيد، هل الابن تمت إجراءات لم شمله من طرف زوجته إلى الولايات المتحدة بنعم أم لا؟ وفي حالة أنه لا زال، هل هم مكلفون محامي للاشتغال على ملف لم شمله؟ وبالنسبة للزوجة، هل هي أمريكية أم أجنبية من جنسية أخرى، أم هي عربية تحصلت على الجنسية الأمريكية؟ وكذلك لا بأس أن توضحوا لنا الولاية التي تم فيها تقديم لم شمل من طرف الزوجة لابنكم. متمنيا لكم التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى أخ يقول: إني أريد أجي لأمريكا، ما يهم شو تكلف؟ إذا هنا الأخ الكريم لازم أن توضح لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، وبالطبع هل أنت متزوج أم غير متزوج، هل أنت لديك شواهد عليا متحصل عليها في بلدك الأم. وإن شاء الله ممكن أنني أنصحك بطريقة ما ممكن أنك تدخل بها إلى الولايات المتحدة. وبالتأكيد لازم أن تضع في الحسبان الدخول إلى الولايات المتحدة، ننصح به، ولكن عن طريق فيزا دخول قانونية، ليس بطريقة غير قانونية، لأنه ليس من السهل والهين الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية مثلا عن طريق تزوير وثائق أو كذب أو تدليس في الملف إلى غير ذلك. هذا لن ينفعك. الذي ينفعك للدخول إلى الولايات المتحدة هو أن تدخل عن طريق فيزا، ممكن هجرة أو لغير الهجرة، شرط أن تتوفر فيك الشروط التي هي موضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، أو التي هي موضوعة من طرف قانون التقديم على فيزا لغير الهجرة من بلدكم الأم لدى السفارة الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ولا بأس أن توضح لنا ولو لمحة بسيطة جنسيتك، من أي بلد أنت، هل لديك يعني شهادات عليا متحصل عليها، هل وضعك يعني المادي ميسور الحال، وكذلك هل أنت متزوج أو غير متزوج. وإن شاء الله ممكن أنني أنصحك يعني بطرق مهمة سوية سوف تفي بالغرض لكم للدخول إلى الولايات المتحدة. ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال من طرف أخ يقول: مساء الخير، كيفك أخي العزيز؟ والحمد لله. أنا عندي حاليا فيزا باي 1 وباي 2، وإن شاء الله ناوي أدخل بعد عيد الأضحى إن شاء الله إلى أمريكا. السؤال: يا ريت، هل هناك طريقة للبقاء بشكل مستمر ونظامي؟ وجزاك الله خيرا. إذا على حسب ما استنتجت من طرف سؤال الأخ، ممكن أنه يعني مقدم على فيزا زيارة أو فيزا سياحة. إذا هنا نؤكد: كلتا التأشيرتان لا تخول للمتحصل عليهما يعني البقاء أو المكوث الدائم بالولايات المتحدة، لأنها هذه الفيز، سواء فيزا زيارة أو سياحة، هما يعني تأشيرتان تحسبان على فيزا لغير الهجرة أخي الكريم. ونؤكد: في حالة مثلا أنت قدمت عليها ودخلت بها إلى الولايات المتحدة، فهناك وقت مؤقت محسوب عليك في هذه التأشيرة التي تحصلت عليها بالسفارة الأمريكية في بلدك الأم. وبالطبع هنا إقامة عليك مشروطة، لازم أن تدخل إلى الولايات المتحدة بهذه التأشيرة، ولازم العودة إلى بلدك الأم قبل أن تنتهي يعني 6 أشهر. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، لأنه في حالة مثلا مكثت أو أقمت أكثر من المدة المحددة لديك يعني في هذه التأشيرة، سواء زيارة أو سياحة، فهنا سوف تقع في المحظور. وبالطبع هنا أصبحت خارق لقانون التأشيرة التي تحصلت عليها في بلدك الأم. إذا هنا ندعو وندعوك أنت كذلك للتأكيد: لازم في حالة أننا تحصلنا على فيزا سياحة أو زيارة، مثلا زيارة كسياحة
أو زيارة لأشخاص أصدقاء أو من العائلة إلى غير ذلك، لازم احترام هذه التأشيرة التي تحصلنا عليها، ولازم العودة إلى بلدنا الأم. وممكن من بعد أن تقدموا على الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية من جديد عن طريق فيزا سياحة أو زيارة. ليس هناك من مشكل، لأنه تعتبر قد احترمت القانون الموضوع في هذه التأشيرة. أما في حالة أنك خرقت أو كسرت هذه التأشيرة داخل الولايات المتحدة الأمريكية ومكثت مثلا سنة إلى غير ذلك، فهنا وقعت في المحظور. وفي حالة أنك عدت لبلدك الأم لسبب من الأسباب، ممكن السلطات الأمريكية قامت بترحيلك على الفور إلى بلدك، فهنا لا يحق لك التقديم على هذه التأشيرة، لأنك لم تحترم القانون الموضوع في هذه التأشيرة التي لا تخول لك الإقامة الدائمة، بل هناك إقامة محددة مؤقتة عليك العودة بها إلى بلدك الأم لكي لا تقع في المحظور، وبالطبع لكي تسهل عليك مستقبلا التقديم على هذه التأشيرة من جديد. وبالطبع يسمح لك أو تسمح لك يعني الولايات المتحدة بالدخول إلى أراضيها في أحسن الظروف والأحوال. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا بالطبع سبق أنني وضحت بأن فيزا سياحة ممكن أننا نقوم يعني بالاشتغال على تحويلها إلى إقامة دائمة، ولكن لازم أن تتوفر فيك الشروط المكتملة بالطبع، ولازم الاشتغال على هذه التأشيرة عن طريق محامي، أي تحويل فيزا سياحة إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة. وهذا قد وضحته سابقا عبر برامج في القناة، ممكن أن تقوم بالعودة إليها لكي تستفيد أكثر وأكثر. وبالطبع أنت تريد البقاء بشكل يعني دائم مستمر وكإقامة دائمة بالولايات المتحدة. إذن هذا ليس بالسهل، ممكن أن تستشير محامي داخل الولايات المتحدة، ونؤكد في حالة أنه تتوفر فيك الشروط أخي مكتملة. ممكن أنك تبحث عن عمل، وصاحب العمل ممكن أنه يشتغل لك عن الإقامة الدائمة، وهذا كله عن طريق محامي أخي الكريم ليس بالسهل والهين، لأن فيزا سياحة تظل بين قوسين هي تأشيرة مؤقتة لا تخول لصاحبها المكوس الدائم، ولكن هناك اشتغال ممكن أنه يشتغل عليه محامي هجرة لكي يحول لكم فيزا سياحة إلى إقامة دائمة، شرط أن تتوفر فيكم الشروط والمهمة، وكذلك شرط أن نجد بأنك بالطبع لست خارق لقانون سابق، مثلا كسرت تأشيرة داخل بلد ما، مثلا خرقت قانون هجرة إلى غير ذلك. هذه الأشياء لازم أخذها بعين الاعتبار، ولازم أن نأخذها بالحسبان أخي الكريم. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ولا بأس الأخ الكريم أن توضح لنا جنسيتك من أي بلد أنت، وكذلك وضعك المادي، هل أنت ميسور الحال؟ ونقطة كذلك مهمة، هل أنت متزوج أم غير متزوج؟ في حالة أنك متزوج هل لديك أبناء؟ وكذلك في حالة أنك إن شاء الله مقدم على باي 1 وباي 2، أي تأشيرة زيارة أو سياحة إلى الولايات المتحدة، هل سوف تصطحب معك الزوجة؟ وفي حالة لديك أبناء، هل سوف تصطحب معك الأبناء عن طريق فيزا باي 1 وباي 2؟ وإن شاء الله مستقبلا ممكن أنني أهتم بسؤالك إذا أجبت على النقاط التي سألتك عليها. وبالتوفيق أخي ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ أصدس، يقول: ممكن أسألك أو أسأل سيادتك، أنا نجحت في اللوتري الأمريكي 2021 وأرسلت كل الأوراق واستمارة الدائس، تحصلت على الكونفيرميشن نمبر وتم تسجيلي في وزارة الهجرة الأمريكية، ولم يرسلوا لي موعد المقابلة. ما هو الحل؟ إذن هنا نؤكد أخي الكريم، بالنسبة للوتري الأمريكي لسنة 2021 قد انتهى أمره أخي الكريم، وبالطبع حاليا الاشتغال على القرعة الأمريكية لسنة 2024، والمواعيد والمقابلات هي سارية المفعول مسترسلة.
وكذلك هناك إن شاء الله مستقبلا اشتغال على القرعة الأمريكية لسنة 2025. أما بالنسبة للقرعة الأمريكية 21 و22 و23 فقد انتهت أخي الكريم، وانتهت صلاحية الاشتغال عليها بالطبع. هناك استقبال موعد والمقابلات يتم في شهر أكتوبر، وتستمر الموعد والمقابلات إلى أن نصل إلى شهر 9 من السنة التي تلي السنة التي تبتدئ فيها يعني استقبال الموعد والمقابلات. إذا أنتم لديكم تساؤل: هل هناك من حل؟ ولماذا لم يرسلوا لي الموعد والمقابلة وأنت فائز بالديفي 21، أي القرعة العشوائية الأمريكية سنة 2021؟ إذا هنا أخي الكريم القرعة الأمريكية تظل ضربة حظ. ممكن للبعض أن يصلوا إلى المبتغى والمراد ويتحصلوا على الفيزا، ممكن للبعض لن يتحصل على الفيزا، أي أنه ترفض له التأشيرة، وممكن للبعض الآخر من الإخوة والأخوات أنهم أساسا رغم الفوز لن يتحصلوا على رسالة الموعد والمقابلة بالطبع، لأنه التوقيت وإجراءات القرعة الأمريكية لها بداية ولها نهاية، وهذا سبق أنني وضحته عبر برامج ممكن أن تقوم بالعودة إليها وسوف تستفيد أكثر وأكثر، لأنه لا يمكن تجاوز التاريخ الذي فيه مثلا انتهاء استقبال الموعد والمقابلات. وكل قرعة بتاريخها تبتدئ من يعني الموعد والمقابلات في شهر أكتوبر، وتنتهي يعني الموعد والمقابلات في شهر 9 من السنة التي تلي السنة التي تم فيها مقابلة الفائزين لدى السفارات الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية في البلدان المعني مواطنوها بالفوز بالقرعة الأمريكية. أتمنى أن يكون الجواب واضح. وللتأكيد من جديد اللوتري الأمريكي لسنة 2021 انتهى أمره أخي الكريم، وليس هناك من حل، ولكن الحل لديك مستقبلا. ممكن أنك تقدم على القرعة الأمريكية لسنة 2026 في أكتوبر المقبل من سنة 2024 أخي الكريم، وسوف تحسب على المقدمون على القرعة الأمريكية سنة 2026، وتنتظر النتائج يعني في شهر يعني ماي من سنة 2025. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. انتقل إلى أخ اسمه سعيد يقول: ما هو عدد الفيز الممنوحة لحد الآن، أي لحد نشرة 10؟ وما زال هناك نشرتان، نشرة جوان ونشرة جويلي، وتنتهي السنة المالية للقرعة الأمريكية سنة 2024. إذا الأخ الكريم، للتأكيد بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها هي نقاط مهمة، وبالطبع أنا في طور الاشتغال على نقاط مهمة يطرح فيها التساؤل عن عدد الفيز الممنوح على العموم، يعني على مستوى يعني القارات. وسوف أقوم بتنزيل هذا البرنامج خدمة لكم وخدمة للإخوة والأخوات الذين لديهم التساؤل المهم عن الفيز الممنوحة على العموم والتي تتعلق بفائزو الديفي 24. وأتمنى أن تكون في الموعد أخي الكريم. ولا بأس الأخ سعيد أن توضح لنا جنسيتك من أي بلد أنت، وهل أنت يعني لديك مقابلة عما قريب بالسفارة الأمريكية في بلدك الأم؟ وفي حالة أنك مثلا لا زلت لم تتوصل برسالة الموعد والمقابلة، فممكن أن توضح لنا الكاس نمبر الذي يخصك. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل للأخت موميا تقول: أين ستنشر من فضلك وشكرا؟ إذا الأخت تقصد نشرات القرعة العشوائية الأمريكية، أين ممكن أننا ندخل للاطلاع عليها، أي الموقع. إذا هنا بالنسبة للموقع سبق أنني وضحته لكم كتابة عبر فيديوهات عبر القناة. ممكن أن تقومي بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدي أكثر وأكثر. فيزا بولتان، يعني هنا ممكن أن تقومي بكتابة اللوتري الأمريكي لسنة 2024 وتكتبي فيزا بولتان، وممكن إن شاء الله تطلع معك الصفحة التي تتعلق بالنشرات الشهرية. أتمنى أن يكون الجواب واضح. وإذا أردت أن تتأكدي أكثر وأكثر، قومي بالعودة إلى برامج عبر القناة. وضحت
رابط يعني الموقع كتابة عبر فيديوهات، وسوف يسهل عليك الأمر لكي تعرفي الموقع الذي تقوم يعني وزارة الخارجية الأمريكية بإصدار النشرات الشهرية التي تتعلق بفائزو القرعة الأمريكية. وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى أخت تقول: السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. أنا التي طرحت عليك السؤال المتعلق بفيزا لم شمل الإخوة، وطلبت مني توضيح. نحن تجاوزنا المدة المتعلقة بمدة، يعني قدمنا الفيزا منذ سنة 2007 شهر 7، وأقصد بتقديم الوثائق، يعني كل شيء طلبوه منا قدمناه للقنصلية الأمريكية بالمغرب، وكان جوابهم: انتظروا موعد المقابلة. وهذه المدة قرابة سنتين. هل هذا عادي التأخير أخي بولاية فلوريدا؟ وشكرا جزيلا. العفو الأخت الكريمة، إذا أنت من المغرب. هناك نقطة مهمة أريد يعني أن أسألك عنها. بالنسبة للملف، عندما قدمه الأخ لكم من ولاية فلوريدا، هل قدمه عن طريق محامي هجرة؟ ولا بأس أن توضحوا لنا يعني لمحة ولو بسيطة عن ظروف الأخ بالولايات المتحدة. هل والحمد لله يقوم يعني بأداء الضرائب إلى الحكومة الأمريكية؟ هل مثلا يتوفر على مسكن إلى غير ذلك من الأشياء؟ لمحة ولو بسيطة لكي تتضح لي معالم السؤال أكثر وأكثر. وأؤكد، هل قام الأخ بتكليف محامي هجرة للاشتغال على الملف، أم أنه قام لوحده بالتقديم يعني للملف الذي يخصكم؟ نقطة كذلك مهمة: لا داعي للقلق رغم أن هناك تأخير. اعلموا بأن والحمد لله يعني كل شيء على ما يرام، ما دام أنكم قد قمتم بالذي هو مطلوب منكم، أرسلتم يعني الوثائق أو المستندات التي تخصكم، فهذا يؤشر على أنه قد اقتربتم من نقطة الفصل والحسم. لا داعي للقلق. المهم، ممكن توضحوا لنا هل قمتم بتكليف محامي على يعني الإجراءات للسهر على ملفكم في البداية، أم مثلا بعد التقديم قام بتكليف محامي لكي يكمل إجراءات ملفكم؟ هذا لازم أن توضحوه لنا. إذا هنا لا داعي للقلق. مادام أن هناك كما وضحنا لكم الأمور تمت بخير وسلام بالولايات المتحدة الأمريكية، فهناك انتظار، وهذا عادي. لا داعي للقلق. متى ممكن أنه إن شاء الله أنصحكم بالاشتغال على إجراء استباقي؟ عندما تزيد المدة على المدة التي وضحتموها كانتظار سنتين. عندما تزيد المدة ممكن سنة أو مثلا 6 أشهر، ممكن أنكم سوف أنصحكم بأشياء مهمة لازم الاشتغال عليها على الفور. ولهذا أنا سألتكم: هل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف؟ وبالطبع أنت ربما هي المقدم لها من طرف الأخ بالولايات المتحدة. هل أنت متزوجة؟ ظروفك يعني الاجتماعية سابقا، هل كنت يعني عازبة أم تزوجت ما بعد يعني التقديم لك على لم الشمل؟ ممكن أن توضحوا لنا هذا بالمختصر المفيد عبر تعليق في القناة، وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالكم وأجيبكم. وبالتوفيق. الأمر بأنني أجيب على حسب الدور، وأعدكم بأنني سوف أجيب على أسئلتكم إن شاء الله في البرنامج المقبل. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.